لا طفي بعيوني وقلبي باقو لفت بين العشيرة ولم سياقو البمنا عتبني وزير النسوان البمنا وعير ابو عصر الغالي هي ولدي اللي العقوبة النظيرة الجنة هاي العصر هاكم قلت الصوت تسجيلات الفرجل أما المتأمل المبدع حلوه أحمد بحدوه والغالي أحمد أبو عصر الشريان القبل طلع الماء ينشر شيء يا غريب شيء هاي أبو زاهر ها حقه ابو الحجي تشكر شمر وزلم شمر اهل بيت المعمر هاي عمري ها حقه خيرها وشيلها